السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم فيديو جديد، مقطع جديد بعد القطعة. اليوم ما اشوف الملابس. اليوم راح نشرح لكم طريقة الحصول على الصور بدون شدات. يعني شلون؟ شوف هسه مثل هاي الصورة بحسابي، شوفها حلوة. شلون حصلتها؟ طبعا متجر وين هذا؟ طبعا استرداد دور هاي الجو. هاي الصورة هسه 8 مليون، 8 ملي صفر. غيرها وطب على الكنوز. هاي الصورة اخير وحدة، مو هاي، لا هاي. اختار اي صورة ببالك، هاي صورة، هاي، كيفك، اي صورة، هاي بكيفك. بس انا عندي هاي الجوة. شنو صورة وردة؟ ما لنا علاقة. اختار شو تريد، هاي تدلل، هاي بكيفك بعد. مو شو تسوي؟ انا اخترت هاي الصورة، طق لها صورة. طبعا طقيتها صورة بس ما تطلع، كنا صور ما تطلع. تروح على المعرض، طقيت لها صورة. تروح على المعرض هسه، راح اروح المعرض، روح المعرض. كيف في تريد تسمي سمي. طيب بالنت انا بدي يجيني اعلانات. المعرض هذا طبي. والدور هاي الصورة اختارتها اني، طقيت لها صورة. هاي شو تسوي؟ تقصها، قصها ادخل على المقص، ادخل على المقص، هذه قص الصور. يلا ادخل عليها. دخلنا على قص الصور. دور شو يعني قص براحتك، هذا بكيفك شو تسوي مثلي. شي دور هيجي هاي، ايه هيجي. شو حسن طالعة؟ لا طالعة نايدة. هاي سوي هيجي عادي بكيفك. يلا لا رجع، يلا رجع جي. طبعا اسف على الصوت اذا جاي تطلع من الشارع. يلا هاي دوس حفظ، جار الحفظ. يلا تاني. ما جنت. يلا شو يطول؟ قص الفيديو لحد ما سوينا الصورة نرجع. هاي نفس شو نسوي؟ نطلع من المعرض طبع الفيسبوك ديرو جنات طبع صور. لا مو هاي، لا يا صورة اخذناها. هاي صورة كانت بحسابي. طلع طبع صور ثاني وحدة. اختار اي صورة سويتها على بكيفك. اعلان اخرى شلون سالفة ويا الاعلانات هذي. دور تسوي احفظ صورتك، بدلها. طبعا راح ارجعها هاي، ما ادري قرصان ولا شنو. ايه راح ارجعها. بس للشرح الصورة اللي سويتها بس للشرح. هسه صارت على حسابنا. قبل وين لف وجهك للبوبجي، وين البوبجي؟ هاي. شوية التليفون ضعيف يعني مو قبل سوي الثاني شوية، يعني التليفون قوي ضعيف ما ادري. طبع الصور، خليني احمل شوية. طبع الصور، طب يلا بسرعة. ايه ندور على هاي، شوفها. اصبر له، اصبر له، مو قبل يتحول، بس اصبر له شوية. حاول، حاولت. هنا وصلنا لنهاية الحلقة، أتمنى تعجبكم واستفاديتوا من عندها. بس مع السلامة، أحبكم هواي، مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة.